عمي ما انت شو اللي تكفين لاهلك؟ هسه عند الملايه؟ عندك كيك وعصير؟ وحق هو قنور ابو شامة كافي؟ طينا دود. دود الطير ودوه مال الدود هذه. احط كلان الدود. روح امشي لها، امشي. لو الوجه ولو الشوفه. كون سرطان بهالوجه. امشي لهلك عمي ملايه ما عندي. عندك صرف ربع؟ وين اكو صرف ربع هسه هو اكو هو قنور ابو شامي. ها؟ امشي لها هسه انت لابسه اسود، انا فهمت لابسه اسود، بس النعيل وين؟ ايش ما تلبسين نعان؟ ها؟ قولي بالعباس. وش لبس نعان عاد الملايه يشوفك حلو تعطيك كيك. ها؟ ها انت ايش مالي؟ ها؟ شكليت وكيك وعصير. وش المرحوم مسوي برد؟ برد. اي وش؟ اي وش؟ اي وش؟ شوف بيناتنا العباس من تطقيني. اي وش؟ وحق هو قنور ابو شامي سوي برد. Come here now, oh my garden. قرب عاشور وباكر زينب بيا حال. Come here now, oh my garden. Thank you, no problem. How are you?